غنى لنا شيلة ضوء القمر. ضوء القمر، ايه ابشر. يا صاحبي لا تبطيتك وقلبي حزين، رحت انشد الدالهين اللي عليهم تمر. يا معشر اللي على ضوء القمر سامرين، ما مركم عود موزن في علوه ثمار. الحب مثل العبادة وانفس المؤمنين، آخرها ما استمر وشرها ما نفر. وإن قلت لي موقعي في عالم الحسن وين، عقب 30 كان الله عطانا عمر. أقول مزيون وأشبهك ما هي ب40، أشباهك 2 يما شمس ولا قمر. الله الله.